السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ بخيرين. اليوم جيت نهضر على الزيت. والله العظيم راكم عيقتو، راكم عيقتو، راكم عيقتو. واش ما كتفكروش في المواطن؟ راه مواطن ما عندوش. واخوتي، واليوم الزيت راه طلعات طلعات. واش عرفتوا بان راه طلعات اليوم في السوق؟ راه زادوا ليها، حتى اليوم راه زادوا ليها. هاد الزيت كنا كنجيبوها ب 640 درهم، كنبيعوها للمواطن ب 110 دراهم، 110 دراهم. ولكن مازال عاد راه كيزيدوا ليها، ما بقاش بهذاك الثمن. دابا هادي اليوم زادوا عليا انا 15 درهم اللي زادوا عليا فيها في القرطونه، في الصندوقه، 15 درهم اللي زادوا علينا في هاد الزيت. دابا حنايا راه واصله 11، شحال فيها بعدا؟ 110 درهم، 110 درهم، باقي لها شي سنتيمات تما. المهم شي 100 درهم و9 دراهم وكذا اللي واصله علينا دابا حنايا باش كنجيبوها بالجامله. هادي راه زادت، ما بقاش 110 دراهم، راه زادوا ليها هاد الزيت ديال 5 يترو اليوم زادوا ليها 15 درهم في قرطونه، في صندوقه، في كاخه. والله الا عيقتو. وهاد الزيت ديال 2 يترو حتى هي راه زادوا ليها، كنا كنجيبوها ب 510 دراهم، 510 دراهم، اليوم زادوا عليا 10 دراهم في الصندوقه، في قرطونه، 10 دراهم. اللي زعما نتوما ما كتفكروش كاع في المواطن، بان الا ما عندوش راه كيخدم ب 70 درهم، و 70 درهم باش خدام المواطن. نتوما زعما ما عرفتوش 70 درهم دابا هادي فين غادي توصلوها؟ كانت ب 45 درهم ومازال عاد راها كتزيد عاد. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. والله إلا زادوا ليها اليوم، راه الثمن اللي كنقول لكم الكبيرة ديال 5 يترو هذه زادوا فيها 15 درهم في قرطونة، وهذه زادوا فيها 10 دراهم، وهذه زادوا فيها 5 دراهم. حتى ديال اليترو راه زادوا فيها، كنا كنجيبوها بهذاك الثمن. المهم انا كيعجبني الحساب، كنهضر مثلا ب 32500، ولكن بالدرهم كتقول نعم سيدي 300 325 درهم. دابا هاد اليوم جبتها انا ب 330 درهم، ها هي حتى الزيت ديال اليترو راه زادوا ليها. المهم لا حول ولا قوة الا بالله. والله الا عيقتو بزاف بزاف بزاف، ماشي شويه. وها والمواطن الله يحسن عون، راه ما عندوش. واش ما كتفكروش؟ واش زعما هادشي ما كتشوفوش زعما نتوما؟ واش زعما ساكتين؟ وها المهم الزيت راه طلعات عاود في السوق، راه زادوا ليها. المهم غادي نقطع هاد ال live.